السلام عليكم. في هاد الحصه ان شاء الله غنحاول نخدم معكم الداله الثانيه. غتلقاو ليا نتاع في الديسكريبسيون غتلقاوها، والداله الاولى راه باقي ما لحقتهاش في الباج وفي الجروب. يلا غنروحو في الباج ديالي وفي الجروب فيسبوك ان شاء الله. ركزوا معايا دابا عاطيك اف دو اكس كتساوي واحد على جوج اكس ناقص جوج زائد جوج على اكس. اول سؤال قال لك حدد دي دو اف لونسومبل دو ديفينيسيون. فين هو اللي خلق لك المشكل؟ هو المقام. يعني دي اكس appartient à d de f implique que x يخالف صفر. الوغ دي دو اف شتكون؟ هي ار اطوال، ولكن اللي كنرمز لها ار بريفي دو زيرو، يعني محرومه من الصفر. ولا الا بغينا نكتبو على شكل المجالات هي موال لانفيني صفر اتحاد صفر بلوس لانفيني صافي. هذه هي دي دو اف. متفقين؟ السؤال بقى قال لك حدد ليميت لما اكس يؤول موال لانفيني تاع اف دو اكس. اجينا في ديك الحصه قالنا لي كتحدد دي دو اف. السؤال اللي كيكون جاي مواه كيقول لك احسب ليميت عند المحدات، يعني عند لي بورن دو دي دو اف. ها هو ليميت عند موال لانفيني و ليميت عندما اكس يؤول بلس لانفيني تاع اف دو اكس. متفقين؟ غندور نحسبو هذا. غندير لدينا ليميت لما اكس يؤول موال لانفيني تاع اف دو اكس اش كتساوي؟ غناخد الدالة هادي كتساوي ليميت لما اكس يؤول موال لانفيني واحد على جوج اكس ناقص جوج زائد جوج على اكس. غتعوض اكس بموال لانفيني، جوج على موال لانفيني زيرو، هادي مشات. موال لانفيني في واحد على جوج موال لانفيني ناقص جوج موال لانفيني، هادي زيرو. موال لانفيني زائد زيرو هي موال لانفيني. غتقول لي ان ودير التعليل ليميت لما اكس يؤول موال لانفيني تاع جوج على اكس يساوي صفر، و ليميت لما اكس يؤول موال لانفيني تاع الدالة الحدودية واحد على جوج اكس ناقص جوج اش كتساوي؟ موال لانفيني صافي. غدير خلاصة القول، غتكتب اذا ليميت لما اكس يؤول موال لانفيني تاع اف دو اكس كتساوي موال لانفيني، وتأطرها لي من الامتحان. دابا غندوز نحسب ليميت عندما اكس يؤول بلس لانفيني. غندير ليميت لما اكس يؤول بلس لانفيني تاع ركزو معايا تاع اف دو اكس اش كتساوي؟ هاي خصني نحسب دابا هنايا ليميت لما اكس يؤول بلس لانفيني هاي اف دو اكس هي واحد على جوج اكس ناقص جوج زائد جوج على اكس صافي. هادي راه جوج على اكس. دابا غنعوض اكس باش بلس لانفيني، جوج على بلس لانفيني هي زيرو، يعني زيرو غنطيرو. واحد على جوج بلس لانفيني بلس لانفيني ناقص جوج. خذ راجل لاباس لي حيد لي جدران غيبقى لاباس لي نلقى بلس لانفيني زائد الزيرو اللي حيدت الاول هي بلس لانفيني. عرفتي اللي قلت لك حيد الزيرو حقاش الزيرو ما كيأثرش. واحد زائد زيرو هي واحد، جوج زائد زيرو هي جوج، ثلاثة زائد زيرو هي ثلاثة. الزيرو ما كيأثرش، حتى قلت لك حيدو. فهمتي؟ شحال كتساوي هادي؟ قلنا بلس لانفيني. غدير لي ان ليميت لما اكس يؤول بلس لانفيني تاع جوج على اكس يساوي صفر، و ليميت لما اكس يؤول بلس لانفيني تاع واحد على جوج اكس ناقص اثنان تساوي بلس لانفيني صافي. ملي غتسالي غتحاول دير هادي بحال ما كي قلت
هذيك الساعة دير ومنه ليميت لما إكس يؤول بلس لانفيني تاع اف دو إكس تساوي بلس لانفيني وتأطرها. نهار الجاي تأطرها لي بحال صلاد. فاهمين؟ دابا غنحاول نكمل معاكم. عقلوا لي عافاكم على هاد النتائج هادو، عقلوا لي اليوم صافي. غنحاول نمسح الصبور باش نحاول ندوز للسؤال الثاني. عرفتي علاش قلت لكم عقلوا اليوم؟ لحقاش غتحتاجوه في السي دو اف. متفقين؟ دابا ندوز للسؤال الموالي. السؤال الموالي اللي هو جيم هذا هو السؤال واحد الف قالك حدد دو ال جوج باء قالك احسب هاد الليميت هادو اللي كتبنا. دابا جوج جيم راه التمرين راه غتلقاوه في الديسكريبسيون. صافي قالك حدد ليميت ديتيرميني ليميت لما اكس يؤول زيرو موان تاع اف دو اكس و ليميت لما اكس يؤول زيرو بلس ديال اف دو اكس. يلا كل وحده بوحدها، كل وحده بوحدها. متفقين؟ قال لك واول نتيجتين هندسيا عطيت تأويل هندسي دون لانتربريتاسيون جيومتريك. واول النتيجتين بلا سمحوا لي نكتبها هاي النتيجتين هندسيا. تعالوا دابا نبداو بهادي اللول. غندير عندي ليميت لما اكس يؤول زيرو موان تاع اف دو اكس اش كيساوي ليميت لما اكس يؤول زيرو موان تاع هاد الدلالة واحد على جوج اكس ناقص جوج زائد جوج على اكس. غنعوض دابا واحد على جوج زيرو شحال؟ زيرو ناقص جوج هي ناقص جوج هادي كاملة هي ناقص جوج. جوج على زيرو موان غنعوض اكس بزيرو غتعطيني جوج على زيرو. اش عطاني في المقام الزيرو؟ خاصني نعرف واش زيرو بليس ولا زيرو موان. ذلك على حساب إشارة هاد المقام اللي هو اكس على يسار صفر. فاهمين؟ اشنو غتقول دابا؟ غتحيد هادي غتقول لدينا على يسار صفر اكس اصغر من الصفر. اذا ليميت لما اكس يؤول صفر موان تاع جوج على اكس يساوي جوج على صفر موان يساوي موان لانفيني. و ليميت لما اكس يؤول زيرو موان تاع واحد على جوج اكس ناقص جوج يساوي واحد على جوج زيرو ناقص جوج يساوي ناقص جوج. إذا ليميت بحيث إكس يؤول زيرو موان تاع اف دو إكس اش كيساوي؟ هادي ناقص جوج وهادي موان لانفيني. موان لانفيني ماكتبش شحال؟ موان لانفيني غتبقى موان لانفيني صلان. متفقين؟ إلا بغيتي دير بحال هكا تقدر دير طريقة أخرى. تقدر دير هادي أوتوماتيكمون دير كتساوي موان لانفيني باينة. عرفتي علاش؟ لحقاش ملي عوضت إكس بزيرو هي زيرو موان جوج على زيرو موان هي موان لانفيني. وتتسطر دير لأن ليميت لما إكس يؤول زيرو موان تاع واحد على جوج إكس ناقص جوج يساوي واحد على جوج زيرو ناقص جوج يساوي ناقص جوج. هادي لأن و على يسار صفر. هادي و على يسار صفر لدينا إكس أصغر من الصفر. إذا ليميت لما إكس يؤول زيرو موان تاع جوج على إكس يساوي جوج على زيرو موان يساوي موان لانفيني صلان. متفقين؟ إذا ليميت لما إكس يؤول زيرو موان تاع اف دو إكس يساوي موان لانفيني. ودير هادي بحال على شكل لغم. متفقين؟
الا بغيتي تسبق هذه تقدر تسبقها وتقول لي انه على يسار الصفر لدينا اكس اصغر من الصفر بحال متفقين. عقلوا عليها ضعفكم عطاتني موالفين اطراه لي نهار الامتحان في الاخر ديما النتائج اطروه متفقين. دابا غندوز نحسب الليميت الاخرى عافاكم عقلوا عليا لهاد الليميت هذا عقلوا عليها مزيان متفقين. انا نحاول نقيد هنا ليميت اكس كتقول موالفين تاع اف دو اكس كتساوي موالفين لحقاش غنحيدها دابا ركزوا معايا هنا. دابا شنو غندوز بقى كاين ليميت عندما اكس يقول 0 بلس متفقين. ياك اول نتيجتين هندسيين ثاني. دابا اش تقدر دير في هاد النتيجه الهندسي التأويل الهندسي تاعها غتكتب التأويل الهندسي سادو اف يقبل مقارب عمودي معادلته اكس كيساوي صفر يعني سادو اف ادمي اسيمبتوت فيرتيكال d'équation x est égal 0 سامبل متفقين. دابا ركزوا معايا دابا تقدر تعطي التأويل الهندسي تاعك انا ما غنعطيش دابا انا قلت لكم الا بغيتو عطيو متفقين. انا غنشرح لكم علاش ما غنديروش دابا متفقين. دابا بالنسبه شنو غندير هو حساب. دابا بالنسبه من هذه غندير الذين هنا نقدر ندير حساب هنا ندير واحد العريضه في الاول ندير واحد العريضه وندير حساب ليميت بحيث اكس تساوي 0 موان تاع اف دو اكس باش يكون عندي داكشي منظم متفقين. وحساب ليميت بحيث اكس يقول 0 بلس ديال اف دو اكس باش يكون عندي داكشي منظم متفقين. شنو غندير لدينا ليميت اكس كتقول 0 بلس تاع اف دو اكس ماذا تساوي ليميت 1 على 2 اكس ناقص 2 زائد 2 على اكس لما اكس يقول 0 بلس. هنا شنو نقدر ندير 1 على 2 0 شحال 0 ناقص 2 2 على 0 اش المقام عطاك 0 خاصك تعرف واش 0 بلس ولا 0 موان. عندك على اليمين الصفر كي ندير اكس كبر من الصفر الوجود على 0 بلس تقدر تجاوب هكا دير لدينا على يمين صفر اكس اكبر من الصفر. سمحوا لي نسيت لنا او تساوي عافاكم عندكم تساويه تساوي عافاكم عندكم تساويه او تساوي لحقاش في الاول نسيت واحد او تساوي في الاول قبل ما نكتب هذه كتبتها بطريقه كتبت هنا في الاول تعقلوا في الاول نكتب لدينا على يسار الصفر اكس اصغر من الصفر اصغر او تساوي. درت انا درت لكم الطريقات الطريقه الاولى ملي كتبت بحال هاي ملي كتبت لكم بحال نحاول نكتبها لكم ملي كتبت لدينا على يسار صفر اكس اصغر من الصفر اصغر او تساوي متفقين اكس اكبر من او تساوي صفر. اذا ليميت لما اكس يقول صفر بلس تاع اف دو اكس ماذا يساوي ليميت لا سمحوا لي خصني نحسبها لي فقط هذا. اذا ليميت بحيث اكس يقول صفر بلس تاع 2 على اكس كتساوي 2 على صفر بلس كتساوي بلس لافين. خاصني نحسب دابا انا بحال قلت خاصني نحسب نفرق خاصني نحسب هذه بوحدها وهذه بوحدها. انا حسبت هذه صلع عندك غندير ولدينا ايضا واش نحسب هذه عقلوا عليا هذه ليميت عندنا اكس يساوي بلس لافين عطاتني بلس لافين ليميت بحيث اكس يقول صفر بلس تاع 1 على 2 اكس ناقص 2 ماذا يساوي 1 على 2 صفر ناقص 2 يساوي ناقص 2. اذا ليميت لما اكس يقول صفر بلس تاع اف دو اكس ماذا يساوي شوفوا معايا مزيان هذه ناقص 2 هذه كامله ناقص 2 هاي هذه بلس لافين ناقص 2 بلس لافين زائد ما لا نهايه هي زائد ما لا نهايه صعب وتأطر هذه ولا تقدر تجاوب بطريقه اخرى تقدر تجاوب اما بهذه الطريقه ولا تقدر تجاوب بطريقه اخرى. شنو غتقول لي غتقول لي هذه كتساوي سدي بلس لافين نيشان والتالي غتقول لي لان ليميت لما اكس يقول صفر بلس 1 على 2 اكس ناقص 2 يساوي 1 على 2 صفر ناقص 2 يساوي ناقص 2.
ولدينا على يمين صفر x أكبر من أو تساوي صفر. إذا ليميت لما x يؤول صفر بلس تاع جوج على x يساوي 2 على صفر بلس يساوي بلس لافيني. وتجاوبتي عليها. هاد x في الآخر غنديرو بالتالي ليميت لما x يؤول صفر بلس تاع f دو x يساوي بلس لافيني. صلعنا. ودابا في الاخر سمحولي عافاكم نقول لكم واحد الملحوظه. دابا اش تقدروا تقولوا لنا؟ كاين اللي غيكتب هادي بحال هكا، كاين اللي غيكتب بحال هكا بهاد الطريقه، غيكتبها بحال هاد الطريقه، غيكتب هو ليميت لما اكس يؤول صفر بلس تاع جوج على اكس يساوي 2 على صفر بلس يساوي بلس لافين. غيكتب لان على يمين صفر لدينا اكس اكبر او يساوي صفر. صلعنا متفقين. وغيأطر هاد النتيجة هادي. هاي دابا غنعطيك التأويل الهندسي. دابا بما انك درتي التأويل الهندسي هنا في الأول، حتى هنا غتعطيك التأويل الهندسي. اش غتقول هنا؟ غتقول سي دو اف يقبل مقارب عمودي معادلته x تساوي صفر. سي دو اف admet asymptote verticale leur équation ولا sa équation x تساوي صفر. كيف شفتوا كاين نفس التأويل الهندسي. هنا سي دو اف يقبل مقارب عمودي معادلته x تساوي صفر. هنا سي دو اف يقبل مقارب عمودي معادلته x تساوي صفر. الغمان على هاد الحال والله ما نشارككم بجوجهم بحال هكا، غنوريكم كيف كندير لهم. نشارككم بجوجهم، نديرو التأويل الهندسي، نديرو التأويل الهندسي، نديرو واحد العريضة، نديرو التأويل الهندسي. وندير لدينا ندير لهم بحال النجمة بحال هكا. نكتب ليميت فوق لما اكس يؤول بلس لما اكس يؤول صفر موان تاع اف دو اكس ماذا يساوي موان لانفيني. والليميت لما اكس يؤول صفر بلس تاع اف دو اكس ماذا يساوي بلس لانفيني. سي دو اف يقبل مقارب عمودي معادلته x يساوي صفر. بالفرنسي هادي غتحاولوا تكتبوها هنا كي غديروا لها. غتشوف بالفرنسي صحاب بيوف كي غيديروا تيكتبوها، غيكتبوا اون ونديروا ليميت quand x tend vers 0 moins de f de x est égal moins l'infini. Ou limite quand x tend vers 0 plus de f de x est égal plus l'infini. ويحاول يديرها بحال هكا ويدير جوج نقاط هنا ويكتب سي دو اف ادمي. نحاول نمسح هادي ادمي اسامبطوط verticale d'équation x يساوي صفر. صلاني متفقين. بهاد الحصه غنكتفي معكم بهاد القدر هذا. الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول نكمل معكم بقيه التمارين ان شاء الله. يلا نخليكم دابا في امان الله.